نور غالي مليون اكس، تحياتي لك يا غالي، عاشتاقين حبيبي جاسم. تحياتي مليون شباب. والله احنا الاشفق يا قلبي، حياكم الله. خليه يخلص، خليه يخلص. محمود، السلام عليكم مليون الغالي. عليكم السلام محمود، شكرا جزيلا على ال 100 نجمه، وشكرا اني اول مرة تدز نجوم. حياك الله يا ورد. كيم، لك حيا الله القياده، ايش عجب بثيت بدري اليوم؟ بالعادة تاخر. اي والله، الانترنت زين، عوفني فرحان. الله يسعدكم جميعا. الله حيو اكس شيخ البكاتر، واحد يقول بالتعليقات. حبيبي حبيبي، السلام عليكم جماعة مليون. السلام عليكم جماعة اكس، السلام عليكم يا بكاترة. تالا، تحية المليون اكس من فلسطين، اطيب ناس اهل فلسطين، تحياتنا لكم. محمود، شكرا على ال100 ثانية. لا. شكرا جزيلا. مهند على ال1 gift sub، شكرا جزيلا يا اخوي، حياك الله، شكرا جزيلا لدعمك. تحياتنا لكم من اي مكان تتابعونا منا، تحياتنا لكم اذا تتابعون بصمت، تحياتنا لكم اذا تخلون like، اذا تسوون مشاركة، تحياتنا لجيش الاشعارات، تحياتنا لكل واحد اجانا من اليوتيوب، من الفيسبوك، من الاشعارات، من الانستغرام، من الديسكورد، من كل مكان. حياكم الله، اتمنى لكم مشاهده ممتعة ويانا اليوم. ما راح اقول لا تنسون ال like ولا شيء، اليوم free يا اخوان، اليوم ما اريد شيء منكم، بس اريدكم تتونسون بالجلد. حياكم الله، اليوم الحماس full، اليوم الانترنت زين، ف نفسيتي مفتوحة اليوم، خلينا نونسكم. يلا لك حيا الله البكاتره. حنين، شكرا جزيلا على 10 نجوم. مهند، لك احنا هدفنا هنشوفك نتونس بيك اخوي، الله يسعد قلبك. شكرا حبيبي مهند. شباب والله الله يسعد قلبكم جميعا، شكرا جزيلا. عبادي مشتاقين يابا، نورت عبادي العصر حبيبي، شكرا جزيلا لك. شكرا يا ورد، حياكم الله، منورينا والله. عليكم السلام. ايمن حبيبي، شكرا على 50 نجمه، نوركم هذا يا غالي. وين؟ ولك هذا سولو، واحد solo okay، والثاني نزل على ال farm. اكو اثنين يمك قدامك تعرف؟ يمنا؟ اي اثنين نزل بيت اليسار. روح يمين، روح يمين. دا اروح يا اخوان، مو هيك بشرفكم. جيب مسدس، مسدس يمي. يوم في shot عندي انا. وقعته. الثاني بالبيت اليمين. اثنين اثنين اثنين. ها عندي shotgun. Damage. وقع هذا. Okay باقي هذا اللي بالبيت على اليمين. Okay على الطابق الثاني هو. اوه بالله شنو هذا؟ بالبيت اللي على اليمين. ها خاتل. تدري نسوي push له؟ بس شو اسمه، اخذ الدرع انت. ترى خاتل، عندي درع واحد. اي ما عندي. بوشت له. يلا. وينه؟ يا حبيب امك، تعال تلاقي له مسدس العقيد. انت تنتظر ثانية واحدة. انتظر؟ ليش ما انتظر؟ راح لو ثاني، شو علي بك؟ هذا اول squad رجع له يا ولد. بوم. كانوا اتراك. ايه انا ما لاحظت. ميلاد، شكرا 10 نجوم. محمود يا اخي احبك، قبل شوي كنت احضر فيديوهاتك، تحياتنا لك محمود، نورينا بالبث والله. اكس انا راح نروح لهنا اللي قدام، اكو ماطور. Okay اكو ناس هناقر، بس كان سولو واحد يعني. اثنين، انا شفت اثنين بدون skin مظلة. ما ادري، بس المفروض انه يلوتون الهناقر ويطلعون على وحش، صح ولا لا؟ راح اخذ عليهم هيجي زاوية، عندي AK وعندي UMP. انت بعيد مني كلش. راح بوش عليهم شوي على الواس. وصلت للهنجر. اكو صوت شي. ماكو صوت هنا. ما ادري هذا الهنجر ما طابله، ما ادري والله. ابواب مسدودة، ما ملوت هذا الهنجر. عجيب. ما ادري. هذا البيت من ملوته. AK عندي تاج اثنين درع، ما عندي اثنين. اقول لك ال AK ليش ما تاخذ انت؟ انا قلت؟ ال AK ليش ما تاخذه؟ عندي AK. okay ما ادري، اجيب لك quick draw لان راح نحصل. اوم راح اجيب لك quick draw sniper. okay جيبه، ليش لا؟ اروح على الوحش، راح اسحبه من هنا. اجا. ماشي ماشي. جيبيه يا معود، بدي اركض ورا اكس. تدري؟ ها؟ اقول لك حاله حال نسر. اقول لك لا، التموا عليه ولك. هذا الثاني ايش عليه؟ والله الثاني هم اجوا على الوحش. اقعد حبيبي، اقعد اقعد، انطينا لون. ها وين الجروزة؟ هذا ما يكون عنده جروزة، هذاك مصلح يكون عنده جروزة. بعد ما اقتله اذا نروح المطار. اقدر بالمطار. شرفك هسه. اقول لك طلق ما عندي. طلق هيك. اقدر اعطيك انا بس تعال. تعال. اكون انا بيت راح اوقف يمها. ماشي؟ ماشي. بس يكون اكو ناس يمها. ماشي تعال. ما السيارة قدامنا، راح نعطيك طرف ونحاول. إذا ما ناقص انا منها. راح احاول بعدين راح ارجع. okay ماكو هاي ماكو. شنو هالسياق يا اكس؟ تعال مني. دقيقة، نارك اصلا هيك. شنو الحظ الاسطوري؟ اذا كون فور قل لي. ايه تدلل، ليش لا؟ دبيتهم بالزاوية. يا زاوية؟ زاوية السيارة. ماشي. اخي الشباك والله ما ادري ايش بيه. حياكم الله يا ولد. منورينا والله. عزيز مليون مساك عسل يا رب، احلى YouTuber اخلاق ولعب. شكرا حبيبي عزيز على دعمك. سيارة. سيارة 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 سيارة، تعال تعال. هو واحد ها بالسايق. روح. غير تمشي السيارة ايش قد بطيئة. هذا واحد ورا ال dummy، ورا ال dummy، هذا ال dummy. هو نفسه. يا اخي اموت على ذكائك هاني. لا ترى السيارة spawn ترى. ما عندي boostات، اذا عندك انطيني. يا اخي شنو هالسياقة اكس؟ حبيبي حبيبي. خلينا نرجع على السيارة الثانية لانها ما بيها بنزين. okay. جعفر حبيبي، شكرا على 50 نجمه، شكرا انه اول مرة تدز نجوم. بدر. هاي سبور. هذا واحد على اليمين، واحد على اليمين. Spawn spawn على الشارع، عشان هي هذا قدام. عندك واحد كم؟ اثنين عندي. بشرفك. وذا 3 X بالعافية. دروع 3. شنو كاتل وحش هذا؟ ما ادري. لازم ابو جسر، اذا تريد نزل جسر. هو طقوا flare بالمطار. قلنا نلزم كمين؟ انا اقول لك. Okay. بدر حبيبي، شكرا لك، تحياتنا اهل الموصل، منورين منورينا والله، على راسي اهل الموصل. في طيارة تجي بوجهنا. علاء شكرا على تجي support يا بعد قلبي انت. حسن مساء الخير من الورد حبيبي، مساء النور. حسن حمود شكرا جزيلا لدعمك يا ورد، شكرا لك. سيارة تروح يسار؟ سيارة قدامنا. ممكن راحت على الحاويات. قلنا ننتظرهم هنا، هم راح يرجعون؟ إيه. Okay. بنزين هنا. عندي اثنين. وصلت Beryl. هياتها واقفة ها. Okay. يمكن ديبون على الحاويات. والله ما عليه، هسه راح تجي السيارة بالجسر. ال drop ما اعرف وين نزل. معقولة ما شافونا؟ من يبوع على الجسر؟ من يعبرون انا؟ أنا يعني يبوع. احنا نبوع. انا من ابوع بس هو ما يبوع. وحتى اذا شافونا ترى يجوز ما يجون يتواجهون. كواي اسباب. بس راح يعرفون انه اكو سيارة على الجسر. اشوفها ليه هسه ما متحركة من مكانهم، ما واقفة مكانها. عبد الله مليون سامحنا على سيارة سيارة عدد سيارة. وقف وقف. راح يسار. Okay. صور بنزيخانة. مرتين هسه قلت. بنزيخانة ها؟ تمام. فاضي. شلون رحت؟ حرقوا السيارة، حرقوا السيارة. بس دقيقة، بس دقيقة. Head body، head body. بس دقيقة. لا تنطيهم مجال يوقعوك، okay؟ خليهم يسوون الحركة الأولى. هذاك مبيك يسار البيت. ما عندي بلط يا اخي. عوف عوف، لا تبيك، عوف. عندي سكار. انا قلت بلطي راح يضربني. بدل اليمين. ثلاثة؟ يمكن ثلاثة. انا قلت اثنين. ضرب مالتك. ما عندي. ال squad اللي وراهم وين راح؟ ما تقول لي خاطر الله. محتاج هذا يا اخي، بس لك عندي بلطي. اكس، بس لا تستعجل، لا تبيك. اذا وقعت خلاص، okay، خلص ال game. Okay. شلون دي وصل قنابل هنا؟ لحد هذا الثاني منه. ما عندهم قنابل، خلصت. رجع على السيارة، يمكن ورا سياج. اكس، ما عندي مشكلة، العبها مثل ما يلعبوها، ما عندي مشكلة. انا ما عندي مشكلة، منتظرهم. سيارة جت من وراهم. من نفسهم. لا لا. فت يمين. هسه هذول اللي بنزيخان اللي لو يضربون طلق هذول راح يعرفون بيهم. بس شوف ما ادري يسوون صوت، تشوف؟ ما راح اضرب اليمين انا. عافية. ما يعرفون، ها؟ ما يعرفون بال squad اليمين. squad اليمين دي peek يمين. لا شوف بس أنا ما عندي bot. وقعت واحد بمازي خانة. شوف شلون peek بهذا الكشك صغير. اكس، اليمين اقدر اوقع بس ما اريد. انا همين. راح يبشرهم. يلا يلا، خلي عوفه، ما عوفه، عوفه، لا شو اسمه، لا تضربه، خلي يبوشون. روح حبيبي، روح روح. عليهم زباع. عليهم حبيبي، عليهم، ماكو احد هنا. شنو وحدك معود؟ اصدقائك وين؟ شنو تبش وحدك؟ انا ما راح اضرب على هذا اللي بوش، راح اسوي الشيء اللي يسوونه هم. دا اشوف سموك. ايه. Push push push. انت الثاني همين، انت الثاني، يلا روح. Knock finish. اشوفهم ورا السياج على اليسار، شفت رجليه؟ شفت نايم بالجراج انا واحد منهم. وقعته من الجراج. نص السموك. ورا الجراج هو. اليمين بس كانوا اثنين. يمكن كلش بسوي تدري؟ لازم تفنش والله، كان لازم تفنش. Fake. صديقي يمين هم يا فما يحتاج عبر هذا. شوف ثلاثة. راح يجون يسار يضربون نداء تعرف؟ هسه حصل انت تعتقد من هذول. يريدون يتنوك واحد من عندهم بعدين يبوشون هذول. شافوا الكل message كمبروا مكانهم. بس واحد اخذ الموتور. ثاني صعد وياه. ورا الجراج. اثنين ما بالموتور؟ يعني okay هذا شو اسمه بس يعني بس واحد راح بالموتور جاب السيارة وجه. لا تبيك لا تبيك لا تبيك. عندي قنابل. وقعته يم ال شفته بالزاوية. فوق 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 فوق. فوق فوق فوق. هاي ليش علي يا حبيبي؟ ليش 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 ليش؟ هذاكو ينبرج. خذ السيارة. نزل على الثاني اكس، نزل على الثاني. هو نفس الجنب الثاني يا اخي، كلش ما تشوف. ورا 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 ورا. انزل انزل. كم واحد راح يمين ما نعرف. كلهم اعتقد. هذا يلوحنا شنو؟ شنو هذه يلوحنا من هذا المكان؟ اي هذاك مليون. هنا فوق. وقع واحد منهم. اللي ورانا وقع واحد منهم هذول اللي شو اسمه. واحد يمنا واحد يمنا يمنا ورا الشجرة. سحب نيت. وقعت في ايده. وين كان؟ يم شو اسمه، يم الشجرة. ترقد اني. انا يمي. خل نشوف ال zone. فوق نزلوا؟ شلون نزلوا؟ سيارة سيارة سيارة. ورا الشجرة وقعتني. باقوهم. ورا السياج، ورا السياج. بالزاوية، ورا السياج. لا توقع هيك، لا توقع. تعرفك ما حد يضربه، ما حد يضربه. قتلوها اثنين. ورا الشجرة. ورا الشجرة. خليلي خليلي. okay راح انزل انا. صديق صديق و sniper nest. sniper nest وقع. راح يرجع يمكن هذا. ورا الشجرة هذا وقع وين؟ هذا وقع منو؟ منو وقع؟ ورا الشجرة، ورا الشجرة. بالسيارة بالسيارة. هذول قدامنا. بس هذول راح يحاولون يكونون جوانا، okay؟ وقعت واحد. ماشي. ما اقدر ما اقدر. ثاني وقع. okay. دمي لو. اتفنشناك مالك. okay. كم مرة وقع هذا يا اخي؟ مو كافي؟ اقول لك ورا الشجرة وقعته؟ لا لا ما وقعته. شوف هذا هسه، هذا ورا شجرة. تعال تعال. سموكات سموكات. بس خل اعالج. اول شيء اول شيء صار سيارة كلش مدخنة. راح من جهة جسر، من جهة جسر. راح يطبون جوا جسر اكس. جوا squad ثاني. تعال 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 بسرعة. تفنش ها؟ ابو الجيم تفنش. اسمع اسمع، تمام تمام. شوف اكو ناس هنا ب sniper يمكن ما جاي ال kill مالته. صراحة اي قدامي قدامي. okay؟ انا على 290. شوف. knock. صديقي يمكن يمي. صديقي يمه. خلينا ن push له، خلينا ن push له بسرعة. خلينا نشوف خلينا نشوف. هذاك قدامك. باتجاه قدامك. بس اخذ طلق ارجع، بس اخذ طلق ارجع. انا يمن انا يمن انا يمن. عندي M4. لا boost ولا شيء. اليسار ضربه، okay؟ ماشي بس شو تطلع عند M4 عندك؟ عندي هواية. 250؟ بس ما يصير لك نجاح. بس اضرب boost. هذا راح قدامي قدامي قدامي. انا low خليه يعالج. هذا knock. وين هذا يسار؟ هنا على جسر، على جسر body. ورا السيارة قدامي. zoom لي zoom. ابو ال DP اللي على اليسار ايش سويت منه؟ وقعته. كان knock؟ راح يكونون يمكن نازلين جوا. okay تفنش ابو ال DP. اي تفنش بس صديقه هذا اللي برزهم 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 اثنين. اني low اني low. ورانا ورانا. انا low. انا من اثنين، باقي اثنين، هذول ورا شو اسمه. اي. يم شو اسمه ضربه. اهل داسي ترى تفنشوا. على الجسر، على الجسر ده يجي. خذ. نزل جوا اكس هنا. خذ ما عندك مليون، ارجع loot. تريد طلق؟ تريد طلق؟ اي. اخذ من هذا الولد على السريع. اخذ اثنين اكس، لا تاخذ هواي، بسرعه تعال. راح. يعرفون مكاننا هم. اي، لا need لا سموك اني. افتر يمين شوي، راح يكونوا هنا قدامنا ورا الاشجار. نبي نسموك قدامي. نص السموك، فد قنبله. ما عندي ولا شيء. وقع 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 هنا. قلي. ما ادري من وين، بس راح وش يمين انا. لا شوفه. اشر لي. هنا انا. ابغى شو صار؟ لك كفو. oops oops. لك والله كفو اكس. حبيبي. عمي شنو؟ game لو بطولة هذا، game لو بطولة. حبيبي شوفوا، بنلعب احنا، انتوا ليه تلعبون على المركز الاول؟ لعبوا على المركز الثاني. لك GG، 8 ب8. لا تحاولوا. 8 ب8. يعني تريدون هيك نلعب؟ GG حبيبي، ترى من تكمبر ترى احنا همين نقدر نكمبر ترى، يعني ما تختلف شيء عندنا، رجليك اثنيناتهم ويمين، ما تختلف شيء عنا، يعني ترجع للوبي حبيبي. دوسوا كاد نلعب مثلكم، نفوز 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 كل game. حبيبي احنا من تلعب قدامنا تيبس اعصابك، فهمت لو لا؟ فترجع للوبي وانطي لايكات لاصدقائك، ال game لنا حبيبي، ال game لنا، هذا ال game الاول حبايب، ال game الاول يتسجل باسمنا. ما ادري اذا تخلون like ما تخلون like، بصراحه انا ما عندي هدف اليوم. شباب والله ال game يستاهل.